الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فإن من نعم الله تعالى على عباده أن جعل لهم مواسم للطاعات يزيد لهم بها من الأجور ويعظم لهم من الحسنات. ومن هذه المواسم شهر رمضان المبارك، هذا الشهر العظيم، هذا الشهر الكريم، والذي حري بكل واحد منا أن يضاعف من قربه إلى الله سبحانه وتعالى، وأن يضاعف من تلك العبادات والطاعات التي يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى. هذا الشهر الكريم له ميزة، بل له مجموعة من الميزات والخصائص عن بقية الشهور، فهو شهر القرآن، وهو شهر الجد والاجتهاد والجهاد، وهو شهر الصدقة والإحسان والعطاء. وهذه الميزات والخصائص تعطي رسالة لكل واحد منا، وهذه الرسالة مضمونها هو أن نضاعف من التقرب إلى الله سبحانه وتعالى، وأن نعطي ما عندنا من مزيد من العمل والعبادة والطاعة لله سبحانه وتعالى. لذلك كان هناك دعوة بالتغيير الإيجابي في هذا الشهر المبارك. لما كانت هذه الميزات وهذه الفضائل وهذه الخصائص، كان هناك الدعوة للتغيير الإيجابي لكل واحد منا. فمن التغيير الإيجابي أن يراجع الإنسان علاقته مع الله سبحانه وتعالى، وأن يقرب منه جل وعلا، وأن يصنع بينه وبين ربه سبحانه وتعالى المزيد من الأسرار والخبايا التي بينه وبين الله سبحانه وتعالى. أيضا لابد أن يغير المؤمن من وضعه أو علاقته بالقرآن الكريم. لعل هناك علاقة غير جيدة، أو هناك مسافة بعيدة بين العبد وبين كتاب الله سبحانه وتعالى في رمضان وهو شهر القرآن. عليه أن يقرب من هذا الكتاب العظيم قراءة وتدبرا وفهما، وأيضا أن يكثر من هذه القراءة. أيضا من التغيير أن يغير المؤمن من علاقته بينه وبين الآخرين، علاقته مع الوالدين، علاقته مع الأرحام، علاقته مع الجيران. رمضان فرصة لتجديد العلاقة بين المؤمن وبين كل أولئك. وأيضا لابد ونحن نتحدث عن التغيير في هذا الشهر المبارك أن نقف مع أخلاقنا، وأن نقف مع معاملاتنا مع الغير، كيف هي الأخلاق خاصة، وأن هذا الشهر المبارك يعلم المؤمن على الصبر، ويعلم المؤمن على الحلم، ويعلم المؤمن على الإيثار، وعلى حب الآخرين، وعلى مساعدة المحتاج، وعلى إفطار الصائمين. كل هذه الأمور يتدرب عليها المؤمن في هذا الشهر المبارك، فحري به أن يغير من هذه، أو أن يجعل من هذه الأخلاق عنوانا له طيلة الأشهر الباقية، وأن لا يقف على شهر رمضان المبارك. نحن أيها الأحبة مطالبون بأن نتغير تغيرا إيجابيا في هذا الشهر المبارك. نريد أن تتجدد علاقتنا مع الله سبحانه وتعالى، نريد أن تتجدد علاقتنا مع ذواتنا، ونريد أيضا أن تتجدد علاقتنا مع الآخرين. ولنعلم أيها الأحبة أننا بهذا التغير الإيجابي نكون قد وفقنا بإذن الله سبحانه وتعالى في استثمار هذا الشهر، وقد حققنا هدف من الأهداف التي نصبو إليها في هذا الشهر، وهو التغيير الإيجابي في هذا الشهر المبارك. أختم أيضا بأن لابد وأنت تقف مع الله سبحانه وتعالى أن تجدد العلاقة مع الله سبحانه وتعالى بالتوبة والاستغفار والعودة والأوبة إلى الله سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغني وإياكم هذا الشهر المبارك، وأن يجعلني وإياكم فيه ممن يصوم أيامه إيمانا واحتسابا، وممن يقوم لياليه إيمانا واحتسابا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والله أعلم، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد. ننشر علما، ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجوبا،
نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية. الجلسات ننشر علما